أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي باعتناء حقوق الإنسان، لأن الله عز وجل يقول: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. أيها الإخوة المؤمنون، خلق الله عز وجل الإنسان وجعله مخيرا لا مسيرا، فالإنسان يمتاز من بين المخلوقات الأخرى بهذه الميزة البارزة، لأن المخلوقات الأخرى تابعة وخاضعة لما فطر الله عز وجل عليها، لا تحيد عنها قيد شعرة. أما الإنسان فإن الله عز وجل هداه النجدين وكلفه بأعمال ومسؤوليات وفرض عليه التكليف الشرعي. فالإنسان في الشريعة الإسلامية مسؤول ومكلف، وقد نيطت به الأمانات فحملها وأداها حسب وسعه. وقد تحدث عن ذلك سبحانه وتعالى في القرآن الكريم فقال: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أيها الإخوة المؤمنون، شرع الإسلام للإنسان حقوقا وواجبات، وهذه الحقوق لها ألوان وأنواع وأصناف.
بالواجبات والمسؤوليات كحقوق الله وحقوق الوالدين وحقوق الإنسانية جمعاء، ومنها ما يتعلق بالفضائل كالصدق والأمانة والعدل والقسط وما إلى ذلك، ومنها ما يتعلق بالرذائل كالكذب والخديعة والمكر والعداوة والبغضاء، ومجموع هذه الأعمال تسمى بالأخلاق الإنسانية. وقد مدح الله سبحانه وتعالى محمدا صلى الله عليه وآله وسلم نظرا إلى هذا فقال: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. هذا النبي الأكرم إنه قد قرر هذه الحقوق في حلف الفضول قبل بعثته وقبل نبوته في مكة المكرمة. وهذا النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم إنه وثق هذه الوثائق حينما شرف المدينة المنورة في معاهدته مع بني النضير وبني قينقاع وبني قريظة. وهذا النبي الأكرم إنه جهر بهذه الحقوق الإنسانية العالمية في خطبة حجة الوداع التي هي ميثاق عالمي لحقوق الإنسان، وذلك ما أشار الله سبحانه وتعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها الإخوة المؤمنون، ركز الإسلام في حقوق الإنسان على دعامتين أساسيتين بارزتين، ومن هاتين الدعامتين الدعامة الأولى عقيدة التوحيد. فعقيدة التوحيد هي كلمة لا إله إلا الله، أي لا معبود ولا مسجود ولا خالق ولا رازق ولا مالك إلا الله، فالعبودية لله وحده والخضوع الكامل لله وحده، والناس كلهم عبيد لله. فليس هنا لأي فرعون من الفراعنة ولا لأي نمرود من النمارذة أن يقول أنا ربكم الأعلى، أو أن يقول أنا أحيي وأميت، فإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. والدعامة الثانية من حقوق الإنسان هي تكريم الإنسان، فإن الله عز وجل كرمه وعظمه، وإن الله عز وجل جعله خليفة في الأرض، وإن الله سبحانه وتعالى جعل له هذه الصورة الإنسانية بيديه فأحسن صورته وأحسن تصويره، وإن الله سبحانه وتعالى زاده عزا وشرفا وعظمة بحيث إنه ضمه إلى عياله، فأحب الخلق إلى الله عز وجل من أحسن إلى عياله. وأن النبي صلى الله عليه وسلم قد شرح هذا الموضوع فقال: إن الله عز وجل قد سخر لهذا الكائن الحي هذا الإنسان كل ما في السماوات وكل ما في الأرض، وسخر الله عز وجل له الشمس والقمر دائمين، وسخر له الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. أيها الإخوة المؤمنون، الإسلام لم يترك جانبا من جوانب حقوق الإنسان إلا وقد أفاض عليه، إلا وقد أنعم عليه. فإذا كان الإنسان جنينا فأمر الإسلام ألا يقتل ولا يجهر، وإذا كان الإنسان مولودا فأمر الإسلام أن يرحم عليه، وإذا كان الإنسان شابا فأمر ألا يكلف من الأعمال ما لا يطيق، وإذا كان هذا الإنسان شيخا أو عجوزا أو مسكينا أو يتيما فأمر ألا تهدر حقوقه وألا تنتهك كراماته. وقد راعى الإسلام حفظ المال والدم والعرض فقال: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم حرام عليكم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا. وقد جعل الله سبحانه وتعالى قتل نفس واحدة قتل الناس جميعا، وإحياء نفس واحدة إحياء الناس جميعا. قال تعالى: من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. أيها الإخوة المؤمنون، في عالمنا المعاصر لجان وجمعيات ومنظمات
تعرف بحقوق الإنسان، وهذا الشهر الذي نمر به هو شهر حقوق الإنسان، وغدا يحتفل بحقوق الإنسان على المستوى العالمي. فأين هذه الحقوق؟ وأين هذه الكرامات؟ وأين هذه الآداب والواجبات؟ إذا نفذ قليل من هذه الحقوق لكانت الإنسانية في راحة وسكون، وكان الجو غير الجو الذي نراه اليوم. فالمسلمون على الأقل في مشارق الأرض ومغاربها مسؤولون ومطالبون بأن ينفذوا حقوق الإنسان في مجتمعاتهم وفي بيئاتهم، وأن يسجلوا هذه الحقوق على أرض الواقع، سواء في صورة الحقوق والواجبات، أو في نشر الخير، أو في المنع عن المنكرات. وذلك ما أشار الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أيها الناس إن ربكم واحد وإن أباكم واحد، لا فضل لعربي على عجمي، ولا لعجمي على عربي، ولا لأسود على أبيض، ولا لأبيض على أسود، إلا بالتقوى. كلكم من آدم وآدم خلق من تراب. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع عساس الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيدي شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أولئك حزب الله، ألا إن حزب الله هم المفلحون. اللهم اغفر لي ولمن أحسن إلي ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أذل الشرك والمشركين، اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين، اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم فل حدهم، اللهم نكس أعلامهم، اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم، وادعوه يستجب لكم، واشكروا نعمه يزدكم، ولذكر الله تعالى أعلى وأولى.
والله يعلم ما تصنعون